الرعواني والحق الله الا العظيم انا راه هي كنسمع بيه انا داك اللايف اللي سمعتو هذاك الفيديو ديالو قالوا لي شوف هذا راه كيعاير سعيده شاربيناتهم بيناتهم وانا ندخل وانا نهضر على داك السيد وشويه بداو كيطلعوا لي الفيديوهات ديالو هذاك السيمو بالبشير سير الله يمسخك يوضح حرام ينفع لك يا كذاب وانا على كذاب انا وحق الله العظيم اول مره كنسمعو اول مره تسمعوا امريكان انا الفريندز ديولي فروم يونايتد ستيت ماي فريندز اي هانج اوت وذ ذا اونلي امريكان بيبل اي الله لا شو الله عليك يا صناطحي وانا اللي صرا انا اخطر حاجه سمعتها لسيمو بالبشير الكذاب وكذب اصاحبي كذب وتكذب علينا انتوما المغاربه بلاتي الاخوه المتتبعين ديولي علاش ما نبهتونيش لهذا السيد تقولوا لي سير طلع له واحد خاينه راه كذاب انا اللي نمت عليه بالضحك دابا الاخوان اللي في المغرب حيت يقولوا اهلهم ما كادري بشي عابره دابا خوتنا في المغرب ما كيعرفوش ميريكان تيسمعوا تيعرفوا نيويورك يعرفوا هادي ما كيعرفوش شنو كيحصل في ميريكا الا بغيتي تعرف شنو كيحصل في شي دوله خصك تسكن فيها ديك النهار تنسمع تيقول لهم واه انا خسولوا عليا سيروا غير البابليك ريكورد شنو هو البابليك ريكورد اخواني هو ملي كتدخل مثلا لجوجل ولا تدخل لشي لعيبه كدير محمد تحفه شنو كيطلع لك كيطلع لك محمد تحفه الادريسه ديالو التليفون ديالو فين سكن شحال هادي فين ساكن دابا فين هادي هادي الا بغيتي يطلع لك هاد الريكورد اخواني اللي هاد مسخوط الويدين كذاب تيقولوا بابليك ريكورد راه خصك تكون ساكن في امريكا 3 سنين ويكون ساكن كاري بسميتك يكون ليز في سميتك انت سيمو بالبشير عمرك ما سكنتي انت كتجي كتلصق وانا عارفك عند من كتجي شتي الروميته ديالك هذيك اللي كتسكن معاها هذيك اللي كتسكن معاها كنعرفها انت ما عندكش السكنه في سميتك وغير مقيم بامريكا ونزيدك واحد الحاجه داك الميكرو اللي كتهزو انت في امريكا ما عندكش الحق تهزو لان شي تحصلوك غادي يشدوك غيصيفطوك للمغرب عمرك ما تعاود ترجع كذاب انت ما عندك حتى جيتي فيزا بريس انا اي نو يو انا كنعرفك ولكن ما عرفكش درتي ديك الخبله كامله في المغرب والله ما في خباري راه درت ديك الخبله بابليك ريكورد عباد الله المغاربه بابليك ريكورد تدخل تتقلب على محمد تحفه تيقول لك فين تيسكن فين انا انت ما عندكش لانه اهم حاجه من هادشي انت ما عندكش السوشيال سيكيوريتي ما عندكش اسيسي مو بالبشير الكذاب اونلي الناس اللي عندهم هذاك الرقم اللي فيه سبعه واحد لاكارت كيعطوك واحد الرقم فيه سبعه ديال الارقام هذاك تيتسمى السوشيال سيكيوريتي السوسيال ديالك بهذاك كدير كلشي بهذاك كتنتخب بهذاك كتفتح كونط بهذاك كتسوق بهذاك كدير كوبيكو انت ما عندكش كيفاش انت غتكون في البابليك ريكورد كيفاش غتكون يا كذاب يا ويلي سيمو بالبشير تا وليتي كون ما في خوارج والله ما في خواري وسمعتو تيقول لهم انا تنسكن في ويست هوليوود هاتي شكون كيسكن في ويست هوليوود كذاب والعرب انا نقول لك شكون كيسكن في ويست هوليوود انا غير ندير لكم وانتم فهموا اخواني اخواتي نتوما غير فهموا هاتي شكون اللي تيسكن في ويست هوليوود السكان ديالها كامله هما هادوك اللي ويا اللي معذبني ويا اللي ما خاصمني هو الخوا باش تبدني حرام عليك وهي الغدار سرقتي السوارت المال الدار وما هادو اللي كيسكنوا في ويست هوليوود كامل وختم انا ويست هوليوود مي فرين ياك السيمو مش خطوينين وكذب علينا مين تجمعوا في القهوه انت وليتي خدام في المغرب انا راه غنهبط قفرت وراه غنهبط للمغرب راه ما كاينش السكبح وما كاينش الكذوب واش عباد الله اللي قطع البحر يومين 10 ايام يرجع يكذب على المغاربه ماشي عيب الله عليك هاد سيمون بالبشير ممنوع عليه من عن كل يهز ميكرو ويدخل للشركات ديال هوليوود ممنوع عليه من عن كل امبوسيبل يدخل ما عندوش الحق راه الا صور لكم شي حاجه سيمون بالبشير راه غير كيدور ليها من اللور راه مخبي راه يستحيل راه القانون ديال الميريكان راه صعيب راه خصك تجي فيزا خدمه خصك تكون مصرح اي حاجه كيدير هذاك السيد الكذاب انا كنتيسحب شي كيتخاصم مع ليالات هو حاقر لي خوتي المغاربه سيمون حرام حاقر لي خوتي
مصيبه يا سخوت الوالد، انا عارفك في معامل ساكن تتساكن مع داك يعذبني، ولكن هي امراه ولكن انت هي من دوك ماشي صغير، عارفك ما مصاحب اشكون جوعان، عارف كل شيء، انا كل شيء مول رويس رويس. يا سلامي عليك يا سعودية يا تباري صغاري، عارف حق الله إلا عارف أخوي السيمو، الله يعطيني مصيبة. إيش عارف؟ شوف هذه حياتك، هذه حياتك، دير ما بغيتي دير ما بغيتي. انا امريكان علمتني الشيطان نجلس معاه في الطابله الا احترمني، واحترمته شي شيطان، نجلس انا وياه مقصرين، نقول لي عاود لي على جهنم، عاود لي على هادي، كيفاش خرجتي على ادم، كيفاش خرجتي هذاك، الشيطان ريح ما هادي علمتني امريكان تعلمتها. ولكن ما تكذبش يا صاحبي، ما لقاكش شديتي بوست ولا خدام في المغرب تصول وتجول، وغير بعدا ما بين رجلي العيالات، وكتجبد على المشاكل بالكذوب، حشومه حشومة. سيمو عيب والله، وعزتي جلالي الرحمن ما في خباريش انت دير داك الشيء، والله ما في خباري يا مسخوط الوالدين يا الرعواني. I know الله a lot of things about you Mr. سيمو بل بشير. Okay so better it's better zip it I don't wanna hear you talk ما قش سمعك ما نسقش سمعك الدوي نهائيا نهائيا زب شات ذا فاك اب شات ذا فاك اب كذاب. ولكن السؤال هو كيفاش المغاربه كيفاش يعني المغاربه تيتعاملوا مع السيد هذا ويصول ويجول وكيعرف البنات. وانا شفت لي واحد الفيديو تيقول لها انت هي في جزر المالديف حاطه هذاك الكاس حاطه جوج كيسان، اذا شكون اللي كيصورك؟ يصورك هذاك اللي مخلص داك الكاس، وانت انت راه باش كتجي لينا راه كيخلصوا عليك، راه كتجي انت بزيرو درهم. سيمو بالبشير انا واجري انا واجري، كتجي انت بزيرو درهم، والسيده اللي كتعيط من المغرب كتراب عليك، وعارف ما بغيتش يجبد السميه ديال الناس، ما بغيتش يجبد شي سميه ديال شي ناس، و هي غانا بي ان بيج فاكين ترابل. انت كتجيب زيرو دولار سيمو بالبشير، وكيجيبوك الناس وكيسكنوك مع شي واحد، وواحد السيد هو اللي كيخلص عليك، كذاب كذاب. انت كتعيط لمراه، كتعيط لمراه من المغرب، ما بغيتش نذكر سميتها، هي كدير داكشي ديال الموضه وصباحياتي داكشي في الدوزام، كتعيط كترغب عليك، والله الا كتعيط كترغب عليك. سيمو نو هيت يونايتد ستيت بليز تيك كير اوف هيم انا دونت وور اباوت هيز ان سيف هاند وتجي لهنايا وتبدا تقرطس فيهم مطعم عام البوليس طيح عمي هذيك طيح عمي هذيك قفرتيها يا مسخوط قفرتيها اللي انت قفرتيها هادشي انا دابا جبدت لك الاعراض ديالك عرفتي علاش حيت انت كتجبد اعراض الناس في المغرب حيت انت كتجبد اعراض الناس في المغرب جبدتي اعراض بنات المغرب كتشوه في بنات المغرب خواتاتنا حنا خصنا نستروا عليهم خصنا فهمتي الحامله خنازي الزومالي تا خدام هادي بقره هادي كيخلص عليها جزر المالديف دارت تنجبدو مول رويس رويس. السلام عليكم يا سعوديه والسلافي تقعي تقعي سنجينينا والسعينينا والله تنقول نعاود نسمعك نعاود نسمعك كتجبد بنات المغربيات الحرات خلي الفنانات بيناتهم سعيدة شعراف مع باطمة مع هذا خليهم بيناتهم انت اللي كتشعل العافية نعاود نسمع القران تاع بوك تجبد والله قسما بالله العظيم تتخوي المغرب ام تالين يو والله تتخوي المغرب تخوي المغرب تخوي المغرب انت المعذبني ويا اللي خسوني واللي خاوي واش بدني على عيني يعني اخواني اخواتي سامحوا لي بزاف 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 انني جبدت الموضوع بديت الموضوع بهذه النكره لاني والله العظيم والله العظيم ما كنت اعلم انه يصول ويجول ويقذف الناس وفمه محلول في المغرب والله ما كنت والله ما كنت اعرف هذا والله ما كنت اعرف هذا تخدم تكذب على ولاد بلادي مساكن مقاتلين مع الوقت تخدم عليهم ويست هوليوود وين معذبني علي انا كذاب انت كذاب وللاسف الشديد للاسف الشديد هذا دليل على ان المغرب ولا كيعطي الفاسدين والمفسدين واللواطيين والشواذ وانا ما عندي حتى شي مشكل مع الشواذ ولكن
بحال هذا الشكل هذا، حيت راه كاين فرق كبير ما بين الشواذ ديال الميريكان والشواذ ديال المغرب، كاين فرق كبير. انا الشواذ ديال الميريكان راه هما اللي شادين ديزني، الناس كتخدم ما كتعرفوش، كيخدم حسكا معاك رجل طا طا بالليل ينوض يدير لك بساله ديالو، عيط على البوي فريند ديالو، هي امين دي اجي جي صافي، ويقضيو الغرض. حنا عندنا مين تنفيقو، حنا غادي المارشاريير مارشاريير، بزاف عليك تكون شاد في الشواذ ديال الميريكان، بزاف عليك اودي. لا سما انا اللي كتخدم، وبالليل هذاك عنده صاحبه ما تاع مع فلان ومع فلان، مع يعني داك المانكام مع اللعيبات مع فرق كبير ما بين الشواد ديال المغرب والشواد ديال هنا. وهنا شاد تيسمي راسو ديفيد ما تيبدلهاش، ديفيد جان تاني انطونيو، تبقى سميتو يا هذيك. الشواد ديال المغرب ما كاينه واسعه فخيت، واسعه يا فخيت يا كيلا خيبين. الشواد ديال المغرب خيبين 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 ايبن. الشواد راه ماشي هي دي تروطوار، الشواد راه واحد التوجه جنسي، خصك تعرف كيفاش توجه حياتك معاه، ماشي هو سي اف اخيتا. الشواد عندنا خايبين، المخير في الشواد عندنا في المغرب طالع فوكارو، فوكارو كيغني مع الغياطة، خايتي بالك بالك الوليد خايتي بالك خاطر راه ويلي ويلي سك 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 واسعة باش تحلنا واسعة. الشواد دير بحال شي بحال بحال شي خريا حاشا يكون في مغرب مجموع عليه الدبان، فيما كاين شي مجمع ديال العيالات مخشي وسطهم معزم. هنا الشواد راه كيخدمو، الشواد راه خدامين في ديزني، الشواد راه شادين لا ناسا، الشواد راه شادين هوليوود، الشواد راه شادين هنايا. حنا ميكن فيقوا في الصواع واسعة فخيتة لعيبات، شواد ها هو شدو، ها هو دار طروطوار، ها هو حيدو لي حوايجو، اش واحد ضربو بصمة وهادو. والشواد عندنا في المغرب شحال قباح شحال قباح كيدابزو، وانا انا تمعما باع والله اخواني اخواتي سامحوني لانني هسيمو بالبشير بسخوط، والله ما غنطلقك اليوم صح، والله ما غنطلقك. انني باش دخلت لقيت هاد الهيلمان اللي ولا يدير في المغرب، راه دير واحد المصيبه مسخوط الوالدين. والله انا الا تبعتوا اخواني اخواتي قوت من الحلف لانه ضرني خاطري، الا تبعتوا لي اللايف ديالي اخواني اتحدثوا عن معاناه الناس واتحدثوا عن كذا واتحدثوا عن كذا بقالب مزحي، ولكن مين شفت هاد السيده دا كان مقاول ابني مش توقيت دير خبله مالا هدى سعد شدارتي نور سعد شدارتي هادي هادي بنت ما بغاتش ما دبرتش عليك في الام بي سي، طلق منها صاحبي طلق منها طلق منها صاحبي، علاش انا انت يا داك مخلص عليك في المالديف وانت انت والله العظيم الا تسيمو بالبشير كيجي بزيرو دولار اي سوار قال كيجي بزيرو دولار للميريكان وكيجي موصي عليه من المغرب. انا بحال واحد النهار اللي تفاجئت نقول علاش هاد السيده كتوصي على هاد السيد، والله ما كنت اعلم انه دار هاد الخمله، كنقول هادي علاش كتوصي على هذا وتوصي عليه، تعيط للالي وجي فلان يقلبوا ليه الا فين يسكن والو، هز ميكرو ما يمكنلكش داك الميكرو يستحيل يهزو باين كيتخبى ومشي عند الناس وتيتلصق تيتلصق، وحتى الا غيخدم في هوليوود ما كيهضرش بالانكلي باش غيدوي باش غيدير الانترفيوز باش غيدير والو والو والو. كيما عصبتيني اودي السي من البشير، سير الله يعطيك، انا غادي ندير لك بالبشير، انا ندير لك واحد الاغنيه من دوك الجوي ديالكم، عاد ندخل الى الموضوع باش نرتاح واحد شويه اخواني اخواتي، سمحوا لي الله يرحم ليكم لان الوضع قاول ابني، والله الا قاول ابني. ايوا البنات الا خرجوا راه جات معاهم، رجعت معاهم تخرج البنت اللي جات معاها يلا ومفركسه وجات معاها، وهذاك العالم في العالم كامل كامل العالم، والله ما يصنعه المصريات وما يصنعه التونسيات وما تصنعه وما تصنعه، والله الا خطر بعشر مرات من بنات المغرب، تيبانوا لك بنات المغرب حياه قصيور، انت غادا للمالديف وداك اللي تيصورك راه هو اللي مخلص. طز يا وليدي طز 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 يا ودي الصحافي يا ودي يا ودي يا ودي يا ودي الصحافي، سترنا خواتاتنا بكري وسترنا بنات بلادنا بكري وسترنا، كون هكتي انت بعد انت بعد انا دويتي معايا، شكون هذاك اللي مخلص عليك تقول انا قامز معاها قامز فيها جاتني الغيره شي لعيبه، انت ليش
انت شمال يالا، انت شمال يالا، انت ليه، انت ليه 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 يا عرس، حشو مالك الله يجي حشو مالك، انت دابا علقتيني يا صاحبي، انا ندير لك داك داك الاصدقاء ديالك، داك الاصدقاء ديالك اشوفي لا قيتم باش ناخذ راحتي باش ندخل الموضوع. وان كنت يعني هاد السيمو بالبشير والله افسدت علي اللايف، والله الا افسدت علي اللايف وحق الله العظيم. ندير لك هذوك صحابك ونرجع للموضوع. قال لك ها ويست هوليوود، والله يمسخك يا الحقاري يا بسخوط الويدين. ويلي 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 كنهبط للمغرب انا ونبقى نمشي على السواق ونمشي للمواسم والناس قاضيه غرض على الكذوب. انا عباد الله I had my birthday last year with my American friends and this year okay ان شاء الله غادي نديرو في طنجة ونديرو من الناس ديال الخيرية. وي وتور حازق ور بعدو تريال ور والوك والوك يجي هنا مقطع وغادي يمشي للمغرب. قال لك يديروا مع الناس ديال الخير اش غتعطيهم؟ تعطاك في القلب. كذاب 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 كذاب. سيمو بالبشير قاولتيني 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 تي صاحبي كتمشي للمغرب كتبقى جالس حدا امك ساتي. انا ندير لكم هذاك صحابك، انا ندير لك صحابك. ها ما صحابك هي خاصه الله يمسخك للفان ديالي انا ديال الغارات بالكذوب. وانا جالس هنايا عطي البندير عطي وشحال هزيت من الميكرو عندي الميكروات على الجيب نخدم من نيتي ونجري سيمو. سيمو حركتك هنا كويتيني. تحية الولد مالكة والسير رضا الداودي الله يحفظكم على أين أكبر تقالب تقالب تهواد سيمو بالبشير الذي يعيت في المغرب فسادا. أنا ما عرفتش يعني كيفاش المغربيات ساكتين على هذا المخيادة الذي يعني يقذف في أعراضهن. الواحد من تعيش في أمريكا أنت الذي تدعي أنك تعيش في أمريكا، والله أمريكا تجرم تجرم ان تنعت يعني اي شخص بالبقرة ولا الغليضة ولا السمينة. هذه تجرمها لان تسمى discrimination، يعني انت كذاب ما عايش في امريكان ولو عشت في امريكا لتطبعت باخلاقها وتطبعت بسلوكها. وانا من هذا المنبر تنقول للا سعيدة شرف سامحينا وحقك علينا كما تيقولوا المصريين. وهاد المغنيات ديال المغرب لانه طفح الكيل الان طفح الكيل. الله يهديكم البنوتات خليكم راه زويونات تبارك الله عليكم كلكم. وهذا دنيا باطمه والله الكارير ديالك دابا اصبح فوق صفيح ساخن. انا نقولها لك لانك عزيزه عليا والله يا عزيزه عليا. الكارير ديالك اصبح فوق صفيح ساخن. صحي الجره مع لاله سعيده شرف مع ابتسام تسكات
مع البنات مع هذا ما صافي، عفى الله وعما سلف، وكاع الناس كيدابزوا وكيتصالحوا. الله يخليكم لينا نتوما كاملين زويونات وريضات الاخر الى غير ذلك. سي مو بالبشير، انا ما نسامحكش غداه دنيا ولا اخره، ما نسامحكش لا دنيا ولا اخره. قاولوا بشيني قاولوا بشيني قاولوا بشيني، يلا قدام علينا على عين اخواني اخواتي. كانت هذه مقدمه لسنا في حاجه اليها، لانها غير عصباتني، ولكن قلبي ضرني قلبي ضرني.